السلام عليكم. دونك قبيله سالينا لو تي بي، هاد لو تي بي دونك غادي نديرو دي فيريفيكاسيون واخا ما مطلوبينش، غير باش نفهمو مزيان لي سيرفيس. دونك هنا عندنا ان سيرفور دي اس سي بي و ان سيرفور دي ان اس، لي دو سيرفور في نفس لا ماشين فيرتويال. دونك غادي نتيستو لي زونغيسترومون اللي كاينين فيها انسي دو سويت. دونك هنا نفتحو تيرمينال جديد. دونك اس يو ندخلو بكونت سوبر اوتيليزاتور، سي بلو فاسيل. من بعد عندنا مثلا في لاباز دو دوني ديريكت، دونك كات عندنا سلاش var سلاش نيم دي سلاش ديناميك سلاش زون ديريكت. دونك هادو هما لي زونغيسترومون اللي عندنا. دونك ميمكنش نسولو لو سيرفور على دي زونغيسترومون اللي ما كاينينش عنده. دونك نسولو على لي زونغيسترومون ديريكت اللي كاينين هنايا. دونك قبل نفيريفي انو لو سيرفيس مازال خدام. دونك سيرفيس نيم دي ستاتوس. دونك لو سيرفيس الي ان كو ديكزيكسيون. دونك نسولو مثلا على لونغيسترومون انس، بحالاش كنسولو على لونغيسترومون انس في لينكس. دونك لا كوموند الي سامبل. دونك انس لوك اب لوبسيون موان كويري ايكال ندير لو تيب دونغيسترومون. دونك انس ديال شنو دومين. دونك دومين سميتو او سي بي بوان ام ا. شكون هو لو سيرفور اللي غادي نسولو؟ دونك لو سيرفور اللي عنده لادريس اي بي 10.0.0.1. دونك هنا كيقول لي نيم سيرفر سا دو لو سيرفور دو يعني لو سيرفور دي ان اس ديال لو دومين او سي بي بو ام ا هو لا ماشين اللي سميتها ان اس 1 بو او سي بي بو ام ا. صافي. دونك الا لاحظتوا هنا ما عطانيش لادريس اي بي ديالها. صافي. من بعد ممكن نسولو على لادريس اي بي ديالها بحالاش ان اس لوك اب سميت لا ماشين. دونك كوبي كولي لو سيرفر هو لا ماشين ديالي. دونك غيقول لي راه عندها لادريس اي بي ديالها 10.0.0.1. نفس الشيء الا بغيت نسول على لو سيرفر ديال الميساجي غادي ندير ام اكس اونطري. دونك غيقول لي ميل اكتشينجر يعني سيرفر ديال الميساجي ديال لو دومين او سي بي بو ام ا هو لا ماشين اللي سميتها اس ام تي بي بوان او سي بي بو ام ا وعندها لا بريوريتي 10. صافي. من بعد كيما لاحظنا هنا نفس الشيء ما عطانيش لادريس اي بي. دونك من بعد ممكن ندير انس لوكال على اس ام تي بي بوان سي بي بو ام ا ويعطيني لادريس اي بي. دونك واش ضروري ندير هاد لادريس ديال السيرفر هنا؟ ماشي ضروري. الا كان عندي ريزول بوان كونف بيان كونفيغوري ما نحتاجش هاد لانفورماسيون. دونك الدليل هو الا حيدتها دابا غيجاوبني نفس الجواب، ولكن علاش؟ باش عرف هو انه لو سيرفر ديالو هو 10.0.0.1 لان resol.conf بيان كونفيغوري. دونك etc resol.conf. دونك انا اش مكتوب فيه؟ مكتوب فيه نيم سيرفر 10.0.0.1. صافي. من فين جات هذه؟ من لا كونفيغوراسيون ديال لا كارت ريزو الى عقلتو. دونك كات سلاش etc سلاش 6 config network scripts efcfg oth 1. الى لاحظتوا هنا كنا درنا دي ان اس 10.0.0.1. دونك لو فيشي برينسيبال خصو تكون فيه لانفورماسيون هو هذا. ها هما عندهم واحد لاكورسي ممكن تستعمل هذا وهو كيكونفيغوري لي ريزول.conf بلا ما نكونفيغوري انا. نفس الشيء بالنسبه للدومين. دونك هنا الدومين كتبتو هنايا في الكونفيغوراسيون ديال الكارت ريزو وهو هنايا في اوتوماتيكمون بان لي هنايا في ريزول.conf. دونك الفيشي الاصلي اللي كنقلب فيه على السميه ديال لو دومين وعلى لادريس اي بي ديال السيرفر تاع انس هو ريزول.conf. ممكن نعمرو ديريكتومون، ممكن تستعن بهاد لي دو
لي دو لين اللي كاينين في الفيشي دو كونفيغوراسيون ديال تي اش. علاش كنستافدوا شنو لافونتاج ديال هذه مثلا ملي كندير مثلا انس لوك اب على انس واحد، كندير اونطري اوتوماتيكمون الا لاحظتوا هو كيقلب على او سي بي بوين ما فين جابها من هاد سيرش اللي قدامها او سي بي بوين ما. دونك ملي كنعطيه شي سميه بلا ما نكمل سميت الدومين اوتوماتيكمون كيعتبر انه كينتمي للدومين ديالو اللي كاين هنا. دونك ديما كيشوف هنا هادي قلنا جوست راكورسي اللي كتعاود تكونفيغوري ليه هنا صافي. دونك هذا هو لافونتاج ديال هنا. دونك هنا براتيكمون شفنا كلشي اللي مهم هنا. دابا غنمشيو نتيستو لو سيرفيس دي اس سي بي. دونك نشوفو واش خدام. دونك سيرفيس دي اس سي بي دي ستاتوس دونك ما خدامش، وقع له فيه شي مشكل. دونك ممكن حنا نخدموه ستارت خدم سون بروبليم. الا درنا ستاتوس دابا غادي يقول لك دونك اي مور. دونك شي مشكل اخر هذا ماشي المهم. لو سيرفيس كيبان خدام. دونك انا جو ريكوموند انه بوغ دي بوزوان ديال بيداغوجيك نشوفو اش كيوقع. دونك الا درنا ستوب لو سيرفيس ديال سي بي وخدمنا او مود ديبوغاج. شنو معنى مود ديبوغاج؟ يعني كيافيشي لي ميساج اللي كيوقعوا. دونك دي اس سي بي دي هذه لا كوموند اللي كتاكتيفي لو سيرفيس او مود ديبوغاج. ولكن قبل منها خصنا ندير سيرفيس دي اس سي بي دي ستوب. هنا كيعطيني دي زانفورماسيون بينهم انه كيكوتي على الانترفاس او تي اش واحد. يعني لي روكيت دي اس سي بي خصهم يوصلوا للانترفاس او تي اش واحد اللي كتنتمي لو ريزو كذا ولا عندها لادريس مارك كذا صافي سي بون. دونك حنا غادي نمشيو لشي ماشين اخرى نكريو ماشين اكس بي نديماروها نرجعو للسيرفر نتاكدو شنو هي الفي ام نت ديالو. دونك سيتينغ دونك في ام نت 2 نمشي للاكس بي نشوف شنو من في ام نت. دونك في ام نت 2 نمشي نطلب ادريس اي بي ديناميك بالنسبه للاكس لا ماشين اكس بي. دونك ديماري بانو دو كونفيغوراسيون باسكولي فيغ لافيشاج كلاسيك كونيكسيون ريزو دو كليك بروبريتي. دونك ديما كنكوشي هادي باش تبقى تبان لي ديما الكارت ريزو هنا في الجنب لتحت. تي سي بي اي بي ندير اوبتونيغ اون ادريس اي بي اوتوماتيكمون اوبتونيغ لي زادريس دو سيرفر دي ان اس حتى هي اوتوماتيكمون. اوكي ونشوف. دونك هنا كيقلب على ادريس اي بي. دونك كونيكتي دونك تعطاني ادريس اي بي. الا جيت هنا غادي نقول اتريبيي بار سيرفر دي اس بي وعطاني اول ادريس في الرينج. الا درت ديتاي غيعطيني لي زوطخ انفورماسيون صافي. دونك هنا 12 ساعه بار ديفو. دونك بار ديفو في لينكس شي مرات 10 دقائق شي مرات على حساب. دونك هنا لو سيرفر دي اس بي اللي عطاني الادريس هو 10001. لو سيرفر دي ان اس اللي مكونفيغوري في دي اس بي هو 10001. هنا ما كيعطينيش لي زانفورماسيون كامل. باش نشوف لي زانفورماسيون كامل ممكن نستعمل لا لين دو كوموند. دونك ديماري اكزيكوتي سي ام دي كبروا شويه لافيشاج بروبريتي دونك افيشاج غون دونك بوليس. دونك نزيدو شويه في البوليس جو بونس هكا مزيان. دونك نديرو سي دي باش يبان لينا مزيان. دونك هنا نشوفو اي بي config سلاش اول. دونك لادريس اي بي اللي تعطانا هو 4. لو نون دو دومين هو او سي بي بوان ام ان. السيرفر دي اس بي هو هذا. السيرفر دي ان اس هو هذا. الباسريل هي هذه انسي. دونك غادي نمشيو نرجعو للسيرفر ديالنا نشوفو اش وقع بعدا. الا جينا هنا غادي نجيو نلقاو شنو نلقاو دوك لي روكيت اللي كتعرفوا ديال دي اس بي. دونك ديسكوفر اوفر ريكويست اك صافي. و جو بونس تعاود طلب الثاني الادريس مره اخرى. دونك هادو هما الاولين هما اللي كيهمونا
بور لو مومون. دونك هادو هما لي زادريس اي بي اللي تعطاو. دونك الا جينا من هنا نفس الشيء، دونك ممكن نديرو انس لوك اب، ولكن هنايا لوبسيون عندي موان تيب، وكندير ايغال مثلا ام اكس، وكنقول له دومين ديالي هو او سي بي بوان ام ان، ولو سيرفور اللي بغيت هو 10.0.0.1 اونطري. دونك الا لاحظتوا هنايا الكوموند ما غاديش دوز لسبب واحد، شنو هو ما خصناش نساو ديزاكتيفو البارفو، واخا هو نورمالمون البارفو ما خصوش ديزاكتيفا. دونك خصها تزاد انه غايقول لك كتوتوريزي لي روكيت دي ان اس، ولكن حنا بور فير سامبل اون فا ديزاكتيفي البارفو. دونك سيرفيس اي بي تيبلز ستوب، نعاودو نرجعو. دونك هنا كيقول لي ان فيت، هنا عطاني ام اكس، قال لي لو دومين او سي بي ام بوان ام ان عنده سيرفر ام اكس ميل اكتشينجر سميتو اس ام تي بي بوان او سي بي بوان ام ان، وعطاني حتى لي زونغيسترومون نيمس ان اس، وعطاني حتى لي زونغيسترومون ان. سي بيزار، ما عرفتش واش ما فهمش لا كوموند ولا شنو. دونك الا درنا مثلا ان اس، دونك ان اس كيفما عطاني جوست نيم سيرفر، ولا لاحظتوا هنا ماشي بحال في لينكس. دونك هنا عطا دار لي دو روكات، الروكات الاولى اللي كتجيب لي لادريس اولا لو نون ديالو سيرفر دي ان اس، والروكات الثانيه اللي كتبدل لي هذاك لو نون اون ادريس اي بي. دونك كلشي دايز مزيان. دونك اون فا تيستي هذاك لا ميزاجور ديناميك. دونك الا لاحظتوا هنايا ما حدد عطاني لادريس اي بي، ما بان لي حتى شي انفورماسيون كتدل على انه وقع الميزاجور ديناميك. علاش؟ لانه كان عندي البارفو اكتيفي. دابا ما حد ديزاكتيفيت البارفو، ممكن الروديماري لي دو سيرفيس. دونك نيم دي رو ستارت، من الاحسن روديماريهم، وحتى دي اس سي بي لا، دي اس سي بي ديجا هو ديجا مديماري بهذه الطريقه. دونك احسن ما نديماريش. غادي نجي لهنايا وغادي نقول له صافي ما بقيتش باغي لادريس اي بي، رجعو. دونك لا كوموند اي بي config سلاش روليز اونطري، هنا ولا 00 صافي دير رجع لنا لادريس اي بي للسيرفر دي اس بي. ولا لاحظتوا هنا يبان لك انه الروليز وقعت. دونك رجع لادريس اي بي. دونك غادي نعاودو نطلبو مره اخرى ونشوف واش غيوقع الميزاجور ديناميك. دونك باش نطلبو ادريس اي بي، دونك كنديرو رو نيو، ولكن كنكونو قبل مكونفيغوري الكارت ريزو ديالنا على انها تكون بوغ اوبتينير لادريس اي بي ديناميك. دونك نحاولو نطلبو ادريس اي بي. دونك عطاني لي زانفورماسيون ديالي ونشوف هنا شنو وقع. دونك الا لاحظتوا هنايا، دونك هنا ديسكوفر اوفر وتابعهم لتحت ريكويست اك. هادو هما لي 4 ايطاب ديال دي اس بي اللي كتعرفوا. ولكن هنا تزادوا واحد جوج ديال لين اللي كانديكو انه الاول كانديكي ان زدنا اونغيسترومون ديريكت بالنسبه لا ماشين اللي سميتها اكس بي، عندها لادريس اي بي 10.0.0.4، واجوتينا نفس الشيء اونغيسترومون انفيرس لادريس اي بي هذا اللي مقلوب كامل. اذا لاحظتوا راه كيقلب لادريس اي بي كامل. دونك 10.0.0.4 كتكتب بهذه الطريقه، وكيتزاد لها سميه الدومين ديما، والسميه ديالها بيان سور هي اكس بي بوان سي بي بوان. باش نفيريفي، الا جيت هنايا سولت لو سيرفر دي ان اس ديالي على 4، دونك الا درت 10.0.0.1 يعني كنسول السيرفر 10.0.0.1 غادي يجاوبني، غايقول لي راه 10.0.0.4 عند لا ماشين اللي سميتها اكس بي بوان او سي بي بوان ام. دونك لا ميزاجور ديناميك داز مزيان. واش انا اوبليجي ندير هاد
ندير هذه بيان سور بنفس الطريقه اللي قلنا في لينكس، ماشي اوبليجي. علاش؟ لان ديجا عندي في لا كونفيغوراسيون اللي درنا قبيله هو كيعرف شكون هو لو سيرفور دي ان اس. الا لاحظتوا هنايا هو 10 10 001 نفس الشيء. السميه ديال الدومين الا ما كتبتوش غادي يجبدوا من هنا. هذا نفس الشيء اللي شفنا في /otc/resolve.conf. دونك الا حيدناها غيعطيني نفس الميساج. دابا الا قلبنا على لونغيسترومون انفيرس، يعني هنا كتبت غير اكس بي، قلنا اوتوماتيكمون غيزيدني او سي بي بوا ام ا لان ديجا عنده في لا كونفيغوراسيون. الا دخلت غيعطيني 10.0.0.4. دونك اكس بي عندها لادريس اي بي 10.0.0.4. دونك هنا ما كاين عندي حتى مشكل. دونك جو بونس ما نسينا حتى شي حاجه. اون فوا نسالي مع الدي اس سي بي، دونك هاد المود ديبوغاج كنحبسو بكونترول سي وخصني نديماري لو سيرفيس دي اس سي بي، لان المود ديبوغاج ما يمكنش يخدم الا كان لو سيرفيس دي اس سي بي في الاول اريتي. عاد كنخدمو كنديماري او مود ديبوغاج. دابا غنديماريه ديماراج عادي. دونك اوكي سون بروبليم. دونك جو بونس ما نسينا حتى شي حاجه. دونك تو سو باس à merveille. Donc à la prochaine.